سلام، جبت لكم اليوم حلوة للأفراح، للمناسبات، للتخرج. رانا قريب يخرج وليداتنا. فو عش البلبل ولا عش البلبل اللي ما يقدرش يدير بالكنافة كامل عش البلبل، درت لكم هذا فو عش البلبل يجي ما شاء الله والذوق ديالو رائع. هذه الكراميل خدمتها صنع منزلي باش نقتصدوا شوية. ان شاء الله نحط لكم الفيديو عن قريب. الوصفة كاملة راهي في القناة ديالي، دخلوا شوفوها. واحد البنة روعة روعة، يعني تقطع كمية كبيرة. والله يبارك، تابعوني ولاد بلادي وبنات بلادي. مع السلامة، إلى فيديو آخر.